السلام عليكم ورحمة الله. الأحباش يستدرجون الناس إلى العقائد الرافضية. الرافضية يعني الشيعية، يستدرجونهم يعني هني خطوة نحو التشيع. عندهم مثلا الصيادي الرفاعي المعظم عند الأحباش، عنده كتاب اسمه السهم الصائب لكبد من آذى أبا طالب. بيعتقد أنه أبو طالب مسلم، وهذه مخالفة صريحة يعني لما ورد في صحيح مسلم والبخاري أن أبا طالب مات على الكفر. إن عمك الشيخ الضال قد مات. قال صلى الله عليه وسلم لعلي: اذهب فواره. مش بس هيك، الأحباش بمجلة منار الهدى العدد 16 صفحة 27 بيقولوا أن أبوي النبي صلى الله عليه وسلم ناجيان. شو بيقول نبيل الشريف؟ قال العلماء. هيدي بدها علماء، هيدي بدها روايات. ايه هو بده يروي رواية يعني نفسه، بس ما قادر لأن الروايات موضوعة. يعني إن الله أحيا لي أبوي، سألت ربي أن يحيي أبوي فأحياهما فأسلما ثم ماتا. هيدي رواية، بس بيعرف نبيل الشريف لو جابها حيقولوا الناس موضوعة. فهو رجل حاذق ما شاء الله عليه، ومن ذكائه انه شو يقول؟ قال العلماء. هي بيزمط فيها. قال العلماء إن الرسول صلى الله عليه وسلم أم الرسول، إن أم الرسول صلى الله عليه وسلم كانت عارفة بالله، وأن والديه ناجيان في الآخرة. ويحتمل أنهما التقيا ببعض أتباع سيدنا عيسى المسلمين، يعني الأتباع المسلمين، نعم، فتعلموا منهم الإسلام. شو رأيكم بهالكلام؟ لنشوف شو رأي أبو حيان صاحب كتاب البحر المحيط. قال أبو حيان: إن الرافضة يذهبون إلى أن آباء النبي صلى الله عليه وسلم كانوا مؤمنين. الرافضة. شو صاروا الأحباش عند أبي حيان الآن؟ رافضة. البحر المحيط المجلد الثامن صفحة 439. عقيدة الرافضة. نشوف في شيء غير أبو حيان، يمكن ما يعجب أبو حيان، مع أنه أبو حيان بيستغلوه جدا. لما يحاربوا ابن تيمية بيفتشوا على كلام أبي حيان. طيب ما لقيتوا أنتوا عم بتفتشوا بكلام أبي حيان هالبيان هيدا؟ طيب يمكن ما يعجبكم. نشوف غيره، نشوف مثلا البيهقي. شو قال البيهقي؟ البيهقي سرد جملة من الأحاديث النبوية التي تدل على أن أبويه صلى الله عليه وسلم ماتا على الكفر، ثم قال: وكيف لا يكون أبواه وجده بهذه الصفة في الآخرة، وكانوا يعبدون الوثن ولم يدينوا بدين عيسى. بس يا بيهقي، نبيل الشريف قال يحتمل أن التقوا بأتباع سيدنا عيسى وتعلموا منهم الإسلام، يعني دخلوا في الإسلام. شو رأيكم الآن يا أحباش؟ مساكين بياخدوكم بالاحتفالات وبالمواقف العاطفية والدربكة والطبلة والأغاني والأناشيد، مبسوطين هيك. لكن هن ما تنسوا بيقولوا أنه نحن أهل السنة ونحن الأشاعرة أكثر الأمة أشاعرة. شوفوا يا أهل السنة كيف أنتم مضطهدين من قبل الرافضة في ظل ما شاء الله وجود الأحباش. إذا كانوا الأحباش هن اللي غلبوا على أمرهم، عرفت كيف؟ معناتها أنه أهل السنة في ضيق عظيم، في مصيبة. ولو ما إذا كنتوا أنتوا الأكثرية مفروض تكونوا أيضا يعني منتصرين على الرافضة. ماذا قال النووي تعليقا على حديث إني استأذنت ربي أن أستغفر لأمي فلم يأذن لي؟ ولو يا نبيل الشريف ما قرأت الحديث، ليش ما أذن الله له أن يستغفر لأمه؟ أذن له فقط أن يزور قبرها.
ليش؟ قال النبي: فزوروا القبور فإنها تذكر الآخرة. بعدين قول النبي صلى الله عليه وسلم للرجل الذي سأله: أين أبي؟ قال: إن أبي وأباك في النار. مش أنتم بتحبوا النبي صلى الله عليه وسلم؟ ليه عم بتكذبوه؟ ليش عم بتكذبوه؟ هو قال: إن أبي وأباك في النار. كان زعلان النبي، طلعت منه هيك. طلعت منه هيك. شو طلعت منه هيك؟ ما بيطلع منه إلا حق عليه الصلاة والسلام. مين في غير؟ عنا البيهقي، عنا ابن حزم. بس ابن حزم لا، ما بتعتبروه أنتم من أهل السنة. على كل حال هو قال أن من أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم من لا تناله شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم، من لا تناله شفاعة النبي. عرفت كيف؟ وين هالكلام؟ لحظة. في الدرة فيما يجب اعتقاده. الدرة فيما يجب اعتقاده صفحة 298 يقول: إن من أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم من لا تناله الشفاعة كأبويه عليه السلام، ويخلد في النار كأبويه عليه السلام. بس منه أشعري ابن حزم. طيب ماشي الحال، بنشوف غيره. جبنا لكم البيهقي، جبنا السيوطي، عفوا النووي بعد ذكر هذه الأحاديث اللي في صحيح مسلم: استأذنت ربي في أن أستغفر لأمي فلم يأذن لي، إن أبي وأباك في النار. شو قال النووي؟ ما قال إن هذا يخالف ما نعتقده من أن أبوي النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة، لا، لكنه قال في شرحا على هذا الحديث فيه يعني فائدة أن من مات على الكفر فهو في النار ولا تنفعه قرابة المقربين. بل ينقل السيوطي عن ابن دحية، وهذا ابن دحية أثنى عليه الأحباش. خلينا نشوف بس ماذا قال. السيرة أذكرها والسريرة، حسن السيرة والسريرة، مجلة منار الهدى، العدد 34 صفحة 38. يقولون على ابن دحية: كان محمود السيرة والسريرة. أما السيرة فقد طعن فيها السبكي وذكر إجماع أهل العلم على الطعن في ابن دحية ورميه بالكذب وعظائم الأمور، وأنه كذاب لا تقبل له رواية. هذا محمود السيرة والسريرة عند الأحباش، طبقات السبكي، المجلد الخامس صفحة 189، النسخة محققة. في طبعتين. وأما العلم بالسريرة فهذه حتى النبي صلى الله عليه وسلم لا يحكم على الناس بما في ضمائرهم، إن كما قال: إن لم نؤمر أن نشق عن قلوب الناس وأن نعلم ما في صدورهم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم: كيف تعلمون تزكونه بما في سريرته؟ هذا باطل. ماذا تقولون الآن؟ مش بس هيك، على كل حال إذا كان محمود السيرة والسريرة خلاص، إذا أنتم معناته معتبر عندكم. ماذا يقول؟ يقول: إن الحديث في إيمان أمه صلى الله عليه وسلم وأبيه موضوع يرده القرآن العظيم. قال تعالى: ولا الذين يموتون وهم كفار. وفي آية ثانية: ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر. شو قال ابن دحية؟ فمن مات كافرا لم ينفعه الإيمان بعد الرجعة. خلاص. وين قال هالكلام السيوطي؟ في كتاب له رسالة اسمها نشر العلمين المنيفين في إحياء الأبوين الشريفين. طبعا السيوطي يذهب إلى خلاف ذلك. السيوطي يروي حديثا موضوعا ثم يستدل به لنسخ وإبطال الحديث اللي في صحيح مسلم: استأذنت ربي في أن أستغفر لأمي. وتعجب الناس من هذا التصرف. ولذلك قال عنه الغماري عن السيوطي: يورد الحديث الموضوع الذي لا شك في أن في متنه دلالة على وضعه ثم يصححه ويستدل به. لكن نحن ما حنطول الآن، بس المهم إنه ابن دحية الآن اللي أنتم بتعظموه بتقولوا عنه محمود السيرة والسريرة، تفضلوا يرد ما تعتقدون.
وتفضلوا أبو حيان النحوي اللي بتستعملوه للطعن في ابن تيمية يقول أن هذه عقيدة الرافضة الشيعة، يعني هذا نموذج صغير. فكيف وهناك أمور أخرى مثلا قول النبي الشريف أن النبي صلى الله عليه وسلم يحضر عند موت كل من رآه من أمته في المنام فيراه وهو يضحك إليه أو يكلمه. يعني اللي شافه قبل ما يجي الموت معناتها صار صحابي قبل ما يموت، معناتها أنه الصحبة ما انقطعت. طيب كيف عنا جيل تابعين بيجي بعده جيل صحابة؟ وإذا كان أنت شفت النبي صلى الله عليه وسلم بمنامك، رجعت شفت وحترجع تشوفه قبل الموت، أو شيخك الحبشي شاف النبي صلى الله عليه وسلم قبل الموت، يعني شيخك الحبشي صار صحابي، يعني لازم نقرنه مع الصحابة. يعني مفروض ابن حجر يكون عنده نطلع نحن كتاب جديد بعد ابن حجر اسمه الإصابة رقم 2 في معرفة الصحابة، لأنه جيل الصحبة ما انقطع. هذا من أكاذيبكم، هذا من أكاذيبكم وضلال عقيدتكم. دخلك يا نبيل الشريف، كم بقيت عائشة رضي الله عنها وهي حية وقبر الرسول في بيتها؟ فيك تجيب لنا شي رواية أنه هي كلمته ولا هو كلمها، أو ظهر عليها وهي في بيتها، ظهر عليها من القبر وابتسم لها؟ يعني إذا كان هو يبتسم لحدا من باب أولى يبتسم لعائشة، لأنه سئل من أحب الناس إليك فقال عائشة. شيء 40 سنة بعد موته صلى الله عليه وسلم ما خاطبته ولا خاطبها. شفت كيف عقائدكم رافضية شيعية؟ بس هل هذا هو الشيء الوحيد؟ في هالعقيدة التلحيدية. كيف التلحيدية يعني؟ كيف التلحيدية؟ هذا كلام القشيري: كل توحيد لا يصححه الكتاب والسنة فهو تلحيد لا توحيد. كلام طيب، مبدئيا كلام طيب. شوفوا يا أحباش كيف بيعطوكم السم الرافضي الآن. هذه بيسموها عقيدة أهل السنة. تفضلوا. لو كان على شيء لكان محمولا، ولو كان في شيء لكان محصورا، ولو كان من شيء لكان محدثا مخلوقا. من قال هذا؟ هذه مجلة منار الهدى العدد 5 صفحة 56. منين جبتوها؟ مثلا في سنن أبي داود، في سنن النسائي، في بخاري، مسلم؟ لا. وين وجدوها؟ كتاب التوحيد لابن بابويه القمي الملقب بالصدوق عند الرافضة، صفحة 178. بحار الأنوار المجلد 3 صفحة 326. ممكن تسألونا يا أحباش مشايخكم أين مصدرهم في هذه العقيدة اللي دائما بدندنوا حولها وبيجعلوها من أصول المعتقدات. شوف كيف الرافضة، شو بيعملوا الرافضة. أنا كنت سنة 75 ما كنت ملتزم يعني في ذاك الوقت، لكن كنت أتساءل عن عملية الاغتيالات المسلسلة للرموز السنية في لبنان: العساف، حسن خالد، صبحي الصالح، قتل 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 قتل. وما بيخلوا إلا مين؟ أمثال الحبشة وأتباع الأحباش اللي بيطلعوا على المنبر مثل جميل الحليم: أن ذنوب معاوية ملأت السماء، ملأت الأفق ذنوبه. وين قول ابن عباس في صحيح البخاري: إنه فقيه؟ شو رأيك جميل حليم تعلقنا على قول ابن عباس أن معاوية فقيه؟ ومن كذلك العقائد الباطلة اللي بدسوها: من زعم أن إلهنا محدود فقد جهل الخالق المعبود. هذه في مجلة منار الهدى العدد 7 صفحة 37. هيدي رواها أبو نعيم في الحلية رواها أبو نعيم في الحلية، لكنه اعتبرها رواية غريبة، يعني صرح بغرابة سندها. هلأ لقينا لكم مصدر من الكتب المحسوبة على السنة، لكن هي أصلا وينية؟ هذه موجودة في كتاب التوحيد للصدوق ابن بابويه القمي
صفحة 79، وبحار الأنوار المجلسي المجلد الرابع صفحة 295، ونور البراهين لنعمة الله الجزائري الذي له كلام في هذا الكتاب، الأنوار النعمانية، واعتقاده بتحريف القرآن. المهم ما حنطول عليكم. نعم، نور البراهين المجلد الأول صفحة 217، جواهر المطالب في مناقب الإمام علي بن أبي طالب صفحة المجلد الأول صفحة 340. في هذه المصادر الرافضية تجد هذه العبارة اللي علموها للناس، وهو سم وسحر علموه للناس: من زعم أن إلهنا محدود فقد جهل الخالق المعبود، من كتب الرافضة. كذلك خلق الله العرش إظهارا لقدرته، منار الهدى العدد الخامس صفحة 37. بالمجلة يقولون قال الإمام علي عليه السلام. وين المصدر؟ يأتي بهذه الرواية بلا سند، ما في سند لها. طيب نحن نجيب لكم سند إذا بدكم. كتاب الاحتجاج للطبرسي الرافضي المجلد الثاني صفحة 195، وكتاب العقائد الإسلامية المجلد الثاني صفحة 402، مركز المصطفى بإشراف آية الله السيستاني، وكتاب الإلهيات صفحة 462 لجعفر السبحاني، من أهم الكتاب الرافضة المعاصرين، أعتقد ما زال حيا. كذلك قول سبحانك لا إله إلا أنت لا يحويك مكان، هيك طريقتنا سليم علوان. لا إله إلا أنت سبحانك لا يحويك مكان. قال الحبشي تبعهم، قال الإمام زين العابدين علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب في الصحيفة السجادية المنقولة بالإسناد المتصل إلى أهل البيت. أنتم عجبتكم الصحيفة السجادية؟ تفضلوا. وهي تتضمن دعاء السجاد: لا أدعو غيرك. خذوها، استفيدوا منها. هيك عم تاخذوا من كتاب الصحيفة السجادية الذي زعم شيخكم كذبا أنه مروي بالإسناد المتصل. على كل حال، المصدر الصحيفة السجادية، مناسك الحج للكلبيكاني، كتب شيعية. كذلك لا يقال عن الله أين، هو الذي أين الأين، فلا يقال عن الله أين، بحار الأنوار المجلد الرابع والخمسين صفحة 232. هذا عقيدة يعني رافضية تخالف ما ورد في الصحيح. قول النبي للجارية: أين الله؟ قالت: في السماء. فقال لمعاوية بن الحكم السلمي: أعتقها فإنها مؤمنة. نبيل الشريف لبس على الناس ودلس، وقال أن الرواية هذه فيها اضطراب، ثم أتى برواية أخرى قال أن الرواية في موطأ مالك أنه قال: أتشهدين أن لا إله إلا الله. راح جاب رواية ما إلى على رواية متعلقة بأعراب غير معاوية بن الحكم السلمي. هذا إذا صحتها، لو صحت يعني في صحة إسنادها مقال، لم تصح. يعني لو صحت لن تكون بمقدار صحة الرواية اللي في صحيح مسلم، أن النبي قال للجارية: أين الله؟ قالت: في السماء. قال صاحبها: أعتقها فإنها مؤمنة. بعدين الرواية اللي فيها أتشهدين قال: إن علي رقبة، غير رواية معاوية. لبس دلس، عمل خليطة حتى يصرف الناس عن الحديث اللي في صحيح مسلم. مش أنتم بتحبوا النبي صلى الله عليه وسلم؟ طيب قولوا مثل ما قال، أقروا بما أقر به، اشهدوا للجارية بما شهد لها به النبي صلى الله عليه وسلم. ولو أنت بتحبوه، ليه عم تكذبوه؟ بيقول لكم الله ما أذن لي استغفر لأمي. لا هي بالجنة.
إن أبي في النار، لا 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 في الجنة. الله في السماء، لا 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 مش بالسماء يا رسول الله. شوفوا، شوفوا سبحان الله. وبيجيب لك عبارة كان الله ولا مكان وهو الآن على ما عليه كان. دخلك وين موجودة العبارة؟ بكتاب الرسالة للشافعي. وين موجودة؟ صحيح مسلم. نقل العجلوني عن القارئ أن عبارة وهو الآن على ما عليه كان هذه الزيادة من كلام الصوفية، ويشبه أن يكون من مفتريات الوجودية القائلين بالعينية. والعجيب أن ابن تيمية قال هذه الزيادة وهو الآن على ما عليه كان ليست في شيء من كتب الحديث، نبه على ذلك. انتبهوا، ابن حجر هو اللي عم يحكي الآن، مش أنا عم بنقل عنه. نبه على ذلك العلامة ابن تيمية، العلامة ابن تيمية. فتح الباري المجلد السادس صفحة 289. يا أحباش، ابن حجر العسقلاني يصف العلامة ابن تيمية بالعلامة. ترضوا أنتم هالشيء؟ أبدا أبدا، لأنه هذا حيضرب المهمة الموكولة إليهم بالطعن بابن تيمية. الرافضة بيكرهوا ابن تيمية أكثر من الأحباش، أو يمكن الله لا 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 هني بيكره ابن تيمية، بس والله الأحباش يمكن أكثر. هي لما تقول للحبشي ابن تيمية خلاص حيغطى قلبه، اختلفت الشخصية تماما. تفضل. ابن حجر يصف ابن تيمية بالعلامة ويستدل بقوله ويستحسنه. هذه الزيادة اللي انتم مركزين عليها على طول، وأهم شيء عندكم في العقيدة الإسلامية. أي نعم. لكن هذه وهو الآن على ما عليه كان ممكن نلاقيها في كتاب الكافي للكليني مجلد الأول صفحة 90، وكذلك نفس المجلد صفحة 442. نعم. سبحان من لا يوصف بمكان ولا يجري عليه زمان. كذلك من كتب الرافضة التوحيد للصدوق. انتبهوا يا أحباش، ما عم يجيبوا لكم المشايخ الحبشي، ما عم يجيبوا لكم إلا روايات من كتاب التوحيد للصدوق الرافضي، لأنه هيك توحيدهم. فهذه سموم عم يجرعوكم إياها. ليس بمحدود فيحد. أين هذا الكلام؟ وين؟ مين قاله؟ عمر بن عبد العزيز؟ أبو بكر؟ عمر؟ مين؟ لا، يرويه الرافضة كما في تفسير الميزان للطباطبائي المجلد الثامن صفحة 365، وشرح أصول الكافي للمازندراني المجلد الثالث صفحة 31. أما قوله كذلك عقيدة الأحباش من وصف الله فقد حده، ومن حده فقد عده، ومن عده فقد إلى آخره. وين موجودة هاي؟ بكتب الرافضة، نهج البلاغة، كتاب الكافي للكليني نهج البلاغة صفحة 40، كتاب الكافي للكليني المجلد الأول صفحة 140، التوحيد للصدوق صفحة 57، وإلى آخره إلى آخره. هذه مصادر. موجود بلا مكان. ولك مش عيب تقولوا الله موجود وهو الواجد؟ مش عيب تقولوا الله موجود بينما هو الواجد؟ كيف تقولوا عن الله موجود؟ مين أوجده؟ مين أوجد الله؟ معقولة؟ هل هذه الصفة من صفات الله؟ هل وردت في القرآن؟ هل وردت في السنة؟ لا، هذه من عندكم. ليه؟ لأن ما بدكم تقولوا الله في السماء، فرحتوا فتشتوا عن عبارة موجود بلا مكان. كتاب التوحيد الصدوق صفحة 78 لم يزل بلا مكان، لم يزل بلا مكان. الله لا يجوز عليه التغير لأن التغير من صفات المخلوقات. من قال هاي؟ بحار الأنوار المجلسي مجلد 58 صفحة 29. هذا شو بيقولوا لك؟ إن صحيح أن هذا موجود في كتب الشيعة، لكنه كلام وافق الحق. طيب ليش الحق موجود عند أهل السنة في مصادرهم الأصيلة؟ ليه؟ وين هذا الحق؟ ما عرف إلا من خلالكم يا بقايا المعتزلة. وافق الحق. كيف وافق الحق؟
والنبي عم يقول لكم لم يأذن ربي في أن أستغفر إن أبي في النار، وين هذا وافق الحق؟ سأل الجارية أين الله فقالت في السماء. وين هذا الحق؟ بدي أعرف بالله عليكم. طيب شو عنا بعد؟ بقي عنا معاوية. بأحباش ما بيطيقوا شيء اسمه معاوية، ما بيطيقوا. والله ذكر لي أخ كان مع الأحباش وتركهم، وكان مصاحب واحد حبشي، هذا بأستراليا، وقال لي أنا كنت متأثر فيهم والآن أعلن براءتي منهم بسبب سؤال سألته إياه لهذا الحبشي وأنا في الطريق إليك يا شيخ دمشقية. سألته ماذا تقول في عقيدة في معاوية؟ بدأ يسبه. قال مين أفضل، معاوية ولا حافظ الأسد؟ قال له شو جاب لجاب شو جاب لجاب، حافظ الأسد أفضل. لنشوف حتى تعرفوا الأحباش سلم إلى الرافضة شوي شوي. مساكين نساء والله نساء أهل السنة بلبنان كيف يتأثروا فيهم، كيف بيلعبوا عليهم. قال النووي وأما معاوية رضي الله عنه فهو من العدول الفضلاء والصحابة النجباء رضي الله عنهم. شو بتقولوا الآن؟ أنتم بتقولوا النووي أشعري. طيب توافقوه ولا لا؟ ما بيوافقوه. طيب شو رأيكم نجيب لكم من كلام الشافعي، ترضي الشافعي عنه وملازمة الاستدلال بأقواله وأحكامه كما في كتاب الأم، دائما يترضى عن معاوية. وإذا وردت مسألة فيها خلاف وهناك من يخالف معاوية فيها يرجح الشافعي قول معاوية، مش فقط لذاته، لا، يعني الأقوال هذه أقوال مرجوحة تخالف أقوال قالها معاوية وهو فيها مصيب. عجيب يعني هنا. ثم يأتي الحبشي ويحذف كلام لأبي بكر بن فورك في كتاب مجرد مقالات الأشعري، وفيها يصف معاوية بأنه اجتهد وأنه مثاب على اجتهاده، بيروح بيحذفها، بيجيب الكلمة اللي قبلها الحبشي، أما هاي العبارة بيحذفها، لكن ما استفاد شيئا. حتى الغزالي يقول بأن معاوية كان مجتهد وأخطأ في اجتهاده، لكنه كان مجتهد، وأنهم أرادوا باجتهادهم رب العالمين والدار الآخرة. هون شو بيقول النووي يقول أما الحروب التي جرت فكانت لكل طائفة شبهة اعتقدت أنها على صواب فيها، وكلهم عدول، يعني علي ومعاوية، وكلهم عدول رضي الله عنهم ومتأولون في حروبهم، ولم يخرج شيء من ذلك أحدا منهم عن العدالة لأنهم مجتهدون. لكن جميل حبشي ومن قبله الحبشي نفسه يقول شو هذا كلام غير صحيح، أنه يقال أن معاوية اجتهد فأخطأ. تفضل، هذا النووي يذكر ذلك. فنرجع، ما تنسوا بداية المقطع الفيديو في أنهم قالوا أن أبوي النبي ناجيان وأنهما في الجنة، والبيهقي رد عليهم وصرح بأنهم لم يدينوا بدين عيسى، بينما النبي الشريف يقول دانوا بدين عيسى، وأحياهم الله للنبي صلى الله عليه وسلم ثم آمنا فماتا. ما شاء الله. هذا يذكرني بمناظرة محكية عن أبي الحسن الأشعري مع أبي زوجته اللي هو الجبائي، أبو علي الجبائي. الأشعري سأل الجبائي المعتزلي عن ثلاثة، أحدهم كان مؤمنا، والثاني كافرا، والثالث صغيرا. قال الأشعري إذ أراد الصغير أن يذهب إلى سأله عن هؤلاء، فقال الجبائي أما الزاهد ففي الدرجات، وأما الكافر ففي الدركات. يعني ثلاثة إخوة دول، واحد زاهد، واحد كافر،
وواحد صغير. وأما الصغير فمن أهل السلامة. فقال الأشعري: إن أراد الصغير أن يذهب إلى درجات الزاهد هل يؤذن له؟ الجبائي قال: لا يؤذن له. قال: لماذا؟ قال: لأنه يقال له: إن أخاك إنما وصل إلى هذه الدرجات بسبب طاعاته الكثيرة، وليس لك تلك الطاعات. طيب، فيقول الصغير: التقصير ليس مني، فإنك ما أبقيتني ولا أقدرتني على الطاعة. يقول الجبائي: يقال للصغير: إنما يعني كنت أعلم أنك لو بقيت لعصيت وصرت مستحقا للعذاب الأليم فراعيت مصلحتك. يقول الأشعري: فيصيح أخوه الكافر وأهل النار جميعا ويقولون: أفلا راعيت مصلحتنا وأمتنا صغارا قبل أن نكبر ونعصي. حلو المناظرة، بس خلينا نكمل السيناريو. هذا سيناريو، بس بدنا نكمل السيناريو. وحينئذ يصيح أهل الكفر جميعا ويقولون: يا ربنا أفلا أحييتنا فنؤمن ونموت على الإسلام كما أحييت أبوي نبيك. شفتوا كيف تنسبون الظلم إلى رب العالمين؟ تقولون أنه يعني أحيا أبوي النبي فمات فأسلم ثم مات. طيب ليش الله ما بيحيي الباقين؟ بيأسلموا بيموتوا؟ هذا كذب، حتى تعرفوا أن عقيدتكم باطلة وأنكم لستم على الحق، وإنما أنتم مطية رافضية. ونحن ليش تكرهونا؟ لأننا ننشر هذا الوعي العقائدي بين الناس ونقطع الطريق على الرافضة. نعم، ولا يبقى ذيل من أذيال الرافضة أمثالكم إلا ونفضحه ونكشفه. يا جماعة مؤسسة راند الأمريكية اللي أثنت عليكم وأوصت الكونغرس بدعمكم، والدعم موجود ما شاء الله ما شاء الله، لا حسيدي الدعم موجود وبكثرة. لو العجيب أنه جميل حليم سئل: من أين لكم هذا؟ الحلي النساء والله. بسم الله ما شاء. شو هالحلي يا عمي؟ الناس بلبنان فقراء، معقولة بشوية حلي من النساء؟ لم يعد لكم، مثل ما من كم سنة صرحوا أنه لهم مراكز في 83 دولة، كله من حلي النساء لبنان. والله أنا ماني عارف النساء لبنان مثل بيل غيتس ما شاء الله. الدعم موجود. فيا أخواننا أهل السنة في لبنان، انتبهوا من هؤلاء طعم رافضي كثير منكم تجرعه وظن أن هذه عقيدة أهل السنة، وهي من عقائد الرافضة. والسلام عليكم.